من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا بالله وهو ربنا ورب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون. بسم الله الرحمن الرحيم قل كفى بالرحمن الرحيم يصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماء. الرحمن علم القرآن. الشيطان الرجيم. الرحمن علم الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا والضحى والليل إذا سجى. الرحيم والضحى والنور الذي أنقذ ظهرا. الرحيم قد أفلح المؤمنون.